ايوا انا لاله على القصيريه. انا لاله بنت سيدي، شوفوا لي القصيريه قداش تبارك الله وصل على النبي. هذه راه بالقديديات ديال العيد. ايوا تبارك الله وصل على النبي اختي عليا. جات عائله. ايوا نمشيو ندقوها مع بعض. لا لا سمحوا لي، ما عندكم ما تقولوا، ما عندكم ما تقولوا. هو برك عاوتاني تنبسي وتزومي وتقلبي حتى اختي نتيا. هادشي اللي تعرفي ديريه، شي كلمه زوينه من عند سيادتكم. فوالا بركي تعيبي لي وتصوتي وما عاجبك حلو اختي، قالوا يعجبك. واعره جات على مزانات. ها